سامعين القرمشة رهيبة. هنسميها تشيكن رينجز او تشيكن دونتس، مش هتفرق. المهم ان انتوا لازم تجربوها، سهلة جدا وطعمها خطير. هنحتاج نص كيلو من الفراخ المفرومة، هنضربها في الكبة كويس جدا. هنضيف لها بيضاية، معلقة ونص ملح، نص فلفل اسود، نص توم باودر، وكمان نص معلقة بصل باودر، ورشة بابريكا صغيرة، ومعلقتين كبار من الدقيق. هنقلب الخليط ده كويس جدا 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 لحد ما يكون زي ما انتوا شايفين كده، عامل زي العجينة. هنبتدي نجيب اي طبق او مثلا كاتنج بورد او اي حاجة، ونحط عليه حاجة بلاستيك، وهنبتدي نكور العجينة بتاعتنا دي لكور، ونبططها زي ما انتوا شايفين كده، وهنفرغها من النص. عندكم قطاعة تمام، ما عندكوش هتعملوا زي ما انا عملت كده، غطا ازازة، وهنفرغها من النص بيها لحد ما تكون بالشكل ده، شبه الرينج او الدونت. وبعد كده هخلص الكمية بتاعتي كلها، وهدخلها الفريزر تقريبا نص ساعة تكون مسكت نفسها كويس، عشان نعرف نحطها في اللبن والبقسماط ونقليها. عندي نص كوباية من اللبن، حط لها نص معلقة فلفل اسود ورشة ملح صغيرة، هقلبهم كويس. وعندي طبق تاني فيه بقسماط مطحون، عايزين تضيفوا له اي حاجة مفيش مشكلة، بس انا بالنسبة لي شايفة انها متبلة كويس فمش محتاجة. حطها في اللبن، بعد كده في البقسماط المطحون زي ما انتوا شايفين كده. هخلص الكمية بتاعتي كلها وهدخلها التلاجة زي ما انتوا شايفين كده. هدخلها التلاجة لحد ما الزيت بتاعي يسخن. الزيت يسخن كويس جدا، ما نحطهاش والزيت ابدا بارد، لازم يكون زيت سخن جدا. هنزلها بالمنظر ده، هنزل الكمية بتاعتي كلها وابتدي اقلبها لما تاخد لون من الناحية التانية، ما اقلبهاش بدري، زي اي نوع من انواع الناجتس او البانيه، مفيش مشكلة، كلهم نفس الطريقة. هقلبهم لما يكون لون، لحد ما يكون لونها ذهبي، وابتدي اطلعهم. شايفين اللون الذهبي؟ لونها خطير. هطلعهم على مناديل او ورق مطبخ لما تاخد اللون ده. وبس كده، خلصت خلاص. سهلة جدا جدا وموفرة في نفس الوقت. عملت الكمية دي كلها وعليهم كمية زيها تاني، مقرمشة جدا من بره وطعمها حلو قوي قوي من جوه، وطرية جدا، هتعجب الولاد انا متأكدة. واحلى واضمن من اللي احنا بنشتريها من بره. جربوها، انتوا لازم اصلا تجربوها، وانا متأكدة انها تعجبكم. واستنوني في فيديو جديد.